أخبار اليوم. لا خليك اجوزك بقى. اجوزك عليه. انا كده افك. انا موجودة، انتم ما مش موجودين. جابوني. I love this one. I love the color. أخبر علي دكتور، ازي حضرتك؟ سعيدة. حضرتك سعيدة. عدى الليل سعيدة. كله تمام. 5 ثواني. طبعا العربية الجديدة دي رائعة. كل سنة وانتم طيبين منورين، اهلا وسهلا بيكم. ازيك يا لولو؟ الحمد لله، ازيكم جميعا؟ وعدى الليل على مهله على مهله. oops. لما يصير وعم بحضر single، وحابة كمان ارجع للغنى ب single، بس حابة انه اقرب من الجمهور باغنية سعيدة تخليهم يكونوا مبسوطين انه رايحين الساحل، انه عم صبايا يحطوها يقفلوا الباب ويتفرجوا على المراية ويرقصوا. هيدا انا بحب feel happy، feel السعاده، فاي شيء بقدر اعمله لحتى اسعد الناس اللي حوالي ما بتاخر عنه ابدا. بس هي بتحكي عن حمادة. خلص ايه، حش عني حمادة يا ابو حمادة، بس بعد ما اخذتها فما فيني احكي غنيها. لا لسه، بس واضح sorry حيموتني ال producer.